مش عارف ليه رابطين الاسود بالاحزاب، وفي نفس الوقت قالوا لنا انه ملك الالوان. لو هو حزين طب ليه بنشوفه على العرسان؟ وان هو فريحي فليه بنستخدمه في الاحزان؟ حيرنا الاسود ويانا وحيرنا معاه، وانا كنت كذلك متحير، والحد يدوب وقت قصير ادركت انه ملك الالوان من بعد ما شفتك لابساه. الاسود حلو قوي عليك، او يمكن بقى اجمل فيك. لو كان حلو في لون فستانك فالاسود اجمل في عينيك، اصل انت جميله وبزياده، دي شهاده انا اشهد لك بيها. والحاجه ان مهما تكون حلوه هتزيد قوي بوجودك فيها. من الاخر يعني مفيش حاجه ممكن هتغطي على جمالك، وجميع الاشياء قدامك مهما حلوت هتحليها. مش عارف ليه رابطين الاسود بالاحزان، مساكين ما شافوش اللون الاسود لابسك فستان. لو كانوا شافوكي زي ما شفتك كان ممكن غيروا نظرتهم، كانوا فهموا قيمته الحقيقية، كان ممكن عادوا في حساباتهم، كانوا عرفوا ان الالوان خدعة مش بتحل اللي بيلبسها، وانها لو يوم بانت حلوة فعشان لاقية اللي يجملها. وانا بحلف انك في الاسود مختلفة عن العالم تما. انتي ما كنتيش اول واحدة بتلبس اسود، لكن كنتي اول واحدة تحليه جدا. انتي جميلة في كل حالاتك، مش فارق يعني لابسة ايه، اللبس ساعات بيكون عادي وبيحلق اذا انتي لبستيه. اصل انتي مفيش في جمالك ولا منك نسخة ولا شبيهة، ومفيش واحدة جميلة والا اظلمها اذا قارنتك بيها. يعني العالم كده باللي عليه ما فيهوش انسانة تنافسك فيه. مش عارف بس اقولك ايه، ده كفاية عينيك لوحديها. ده انا مهما اكون زعلان وكئيب والمح عينك تيجي عليا، هرمون الفرحة بيتجدد من نظرة وبيسكن فيا. يعني عيونك وحدها كافية تديني جرعة كوكايين صافية وتظبط لي الحالة المزاجية. فما بالك لو لابسة الاسود؟ انا كنت في حالي وعهد الله، وبعد ما شفتك وقعت على قلبي النظرة الأولى بدون مقصود. مش عارف ايه حاصل ليا ولا فاهم فين تقلي وصبري. جربت ابعد عنك عيني ولكني للمرة الأولى معرفتش ولا غضيت بصري. انا مش عارف ايه الحاصل من وقتها وانا مشغول بيكي، مش عارف حتى اخد فاصل. حبيتك بالاسود جدا وحلفت انه ملك الالوان. من وقتها وانا ماشي بدندن وبغني واقول جملة وحيدة، مش عارف ليه رابطين الاسود بالاحزان، مش عارف ليه رابطين الاسود بالاحزان.